أتكلم عن قصة واقعية عشتها أنا وشفتها قدامي. يعني أنا سابقا كنت أعمل مدير فرع في إحدى البنوك السعودية، وكان عندي شيبة عنده أرصدة ما شاء الله تبارك الله بالعشرات الملايين. وكان هذا الشيبة معيش نفسه فقر وجوع، وكل يوم يجي يستفسر عن هذا المبلغ وكم نقص شيء. المهم الشاهد من السالفة أنه توفى هذا الرجل، وكانوا أبنائه ما يدرون. رحت عزيت لهم وقلت لهم أتمنى إذا انتهى العزاء تجي تمرون لي في البنك اللي عنده صك حصر الورثة، لأن حساباته موقفة. المهم سووا بعد أسبوعين، اتصلت عليهم وقلت راجعوني في البنك. قالوا إذا تطلب أبونا شيء ترى ما إحنا مسددين ولا عندنا شيء. المهم قلت تعالوا، المهم ما قنعتهم وجوني. المهم أول ما جاء طبعت كشف حساب وأعطيته اللي عنده صك حصر الورثة هو أخوه، الاثنين بصوت واحد. أقسم لكم بالله والله العظيم إنها حصلت قدام عيني. قالوا الله لا يرحمه ولا يغفر له، إن كان عنده هذا المال وحارمنا طول حياتنا ومعيشنا فقر، لدرجة إن الجزمة كان يشتريهم جزمة رياضة تتداول على أخوانه الصغار. الصامولي هذا ما يعرفونه. المهم إن هم اللي تمتعوا بالمال وهم اللي انبسطوا وهم اللي عاشوا الآن. طبعا هذا الشايب لا هو تمتع في حياته ولا عين من يترحم عليه في آخرته في قبره. رسالة لعبدة المال وحراس المال: تمتعوا وعيشوا أبنائكم في خير ونعمة، لا تحرمونهم من شيء. خلهم يذكرونك بدعوة، خلهم يترحمون عليك، خلهم يتصدقون على نيتك، لا يصير لك ما صار لهذا الشيء. سلامتكم.